اكيد مقابله ضد المتصدر باش تكون فيها برشا تنافس. لعبنا ضد منافس منظم، عنده امكانيات فردية محترمه، امكانيات جماعية نفس الشيء. ماهوش سهل باش ننتصروا عليه، surtout بالاداء اللي الحاجة تفرح، 3 points et avec une domination على مستوى امتلاك الكره، على مستوى خلق الفرص. Vraiment les joueurs كانوا في مستوى عالي، يعطيهم الصحه، Bravo. ال mérite يرجع للاعبين على مستوى الاداء، على مستوى l'application، على مستوى التركيز. كان ناقص شوية باش نمشيو على المستوى الهدف الثاني. جاو العديد من الوضعيات ما نجحناش فيهم، لكن في الوقت عرفوا الاولاد كيفاش يستحفظوا على ال résultat ويجيبوا 3 points اللي وزنهم من ذهب. يعني انا نامن اللي كانوا les joueurs، les qualités نتاع les joueurs اللي موجودين عندك لازم تحطهم في احسن ظروف، في احسن animation، باش اللاعب يخرج الامكانيات نتاعو. Donc tout ce qui est fond de jeu، tout ce qui est les idées نتاعنا هما خارجين من ال potentiel اللي موجود. الحمد لله اللاعبين متجاوبين. في وقت من الاوقات، وقت تشوف في les séances d'entraînement ناس concentrés، se donnent à fond، يخدموا، يحبوا يتطوروا، وقت يبدا فما اهداف اكيد العمل هذا يعطي نتيجه. الحمد لله اللاعبين في ديناميكية ايجابيه، لكن ما ننساوش on est seulement في ال 13 journée ولا 14، مازالت ماتش باش يوفى l'aller ومازال نصف موسم كامل. كي نتذكر نرجع للوراء في اربع مقابلات الاولانيه، الرجاء عندها 3 points وفما فرق عندهم 12 points، كانوا 9 points à remonter. الاولاد لا عملوا ريمونتادا كبيره، ريمونتادا على مستوى النتائج او ريمونتادا على مستوى ال prestation، remontada على مستوى l'envie، على مستوى الرغبه. اليوم نلقاو روحنا قراب برشا للمتصدرين، 2 points. Il faut continuer à espérer de prestations meilleures et surtout de résultats يكونوا فيهم enchaînement، surtout les séries ان شاء الله. C'est la quatrième victoire successive. الحمد لله ما جاتش هكاك، جات بعد برشا تعب من الملاعبيه. ديما نعاود نقول نرجع للملاعبيه. تكلمنا احنا في فترة سابقه على التعزيزات اللي لازم تكون موجودين. الميركاتو نتاع ديسمبر c'est un mercato qualitatif، deux joueurs و maximum trois joueurs، خاطر اللي لعبناه هذا الكل، شفت اللي لعبناه هذا الكل في 6 شهور، مازال ثلاث مرات عدد مقابلات قدوا في 5 شهور. Donc تلعب Champions League، تلعب championnat، تلعب Coupe arabe، تلعب كاس العرش، لازم تكون مجموعه، والمجموعة هي اللي تنجم تمشي لبعيد. اكثر من ذلك يلعبوا ب10 وخلاو كان لاعب برك في المحور، un seul joueur. Donc il suffit باش تطلع الكره في الوسط و un appel dans la profondeur تخرج راس راس، mais tellement les joueurs في مخاخهم les 3 points، رابحين 1-0، يشوف يخزر التابلو يلقى quelques minutes، برغم اللي ما حبثش اللي كانوا les passes vers l'arrière وباش تعمل passe à 10، passe à 10 تعملها في وقت اللي وقت تبدا 3-0 وتبدا الماتش سايق قتلته، اما 1-0 à tout moment على balle arrêtée، على غلطه، ينجم l'adversaire يرجع لك. انا حبيت اللي كانوا نمشيو ل 2-0 وكان فما مجال، لكن 2-0 ولا 1-0، l'essentiel 3 points جاو. نتذكر 6 جمعات التالي وقتها كانت فما trêve، كان فما حوار مع بعضنا انا وراسي في match amical لعبته اساسي، لعب وتكلمت معاه اللي كونه باش تجي الفرصة نتاعو، l'essentiel يقعد يخدم مليح. اليوم اذا شفتوا المستوى هذاك ما نجمش ال forme تنزل un bouton تنزل عليها، c'est un travail نتاع 2 mois ونتاع 4-5 شهور التالي. ولد مركز، concentré، très athlétique، c'est certain، c'est le début. عطانا option اخرى. ما ننساوش ماهوش سهل باش تنجم تلعب ضد الجيش بلاش مروان هدهودي، بلاش جمال حركاس اللي عندهم سنة اكثر من 3 سنوات هما موجودين في l'axe. الاسماعيل دخل عمل un grand match، راسي زاد كيف كيف، المدافعين كيف كيف، un grand انس comme d'habitude يعرف يطلع ال rythme، يعرف يجيري الماتش. برافو للولاد الكل. ما ننساوش ريهان على الهبطي اللي نفس الشيء كما راسي، الشهر الاخير قاعد رغبة كبيره، برشا envie، عمل 45 minutes مزيانين الماتش اللي فات. اليوم خذا وقت اكثر وكان décisif. الخلاصة شنو؟ الخلاصة وقت تبدا مركز انت في التمارين وتخدم وتضحي وتخدم avec un esprit باش تتطور كل. كل يوم تجي لازمك تقدم خطوه. اكيد العمل الجاد هذا وعمل اللي فيه التضحيات اكيد باش تعطي النتائج نتاعو، surtout وقت تبدا فما qualité. ما ننساوش اللي كانوا وقت كي جاتك ال phase نتاع ال doute، ال phase نتاع الرجاء يلوج على روحه، كان فما جمهور. في فرق اخرى تنجم تقول الجمهور يدخل في اللاعبين نتاعو. نتذكر وقت جينا l'académie، جاو presque une trentaine، جاو وقالوا كلام مزيان للاعيبه اللاعبين وحملوهم المسؤوليات نتاعهم. وفما الكلمة اللي تقعد لي في مخي اللي قالها: احنا وراكم. و ça a été من الماتش نتاع الفتح une victoire، وشفتوا ال série اللي جابوها. وقتها تلقى جمهور بال qualité هذه واقف، تلقى ادارة قاعدة تجتهد، اللاعبين ماهوش قصرين، on avance. لكن ديما نقول لكن les trois points كي نختصوا وندخلوا لداخل قد قد، c'est que فما مجالات اللي يلزمنا نركز عليهم باش نتطوروا وما يجيو هذا.